لا تطلعي ولا صوت. لا تطلع هيك فيني. ماشي، معناتها رح فوت لجوا وخبر الكل انه جيتي ما رح تتزوج غيري. كتير منيح، مشان ابي يزوجني ظافر دغري، مو هيك؟ ما رح يصير هالشي. انا رح احكي مع امي ورح احكي مع اختي فريحة كمان. ايه، ورح يردوا عليك؟ وكيف رح تقنع ابي؟ رح اقنع ابوكي. اسمعي، بقول المثل، اللي ما بده يجي معك روح وقتها انت معه. جيتي، انتي عايشة بقلبي، وصار لازم تعيشي ببيتي وتكوني جزء من حياتي.